اهلين وسهلين بالغوالي، وش راكم؟ ان شاء تكون لاباس، صحتكم مليحة. يعني من كثرة الطلبات على هذه القصة ومن كثرة انكم حابين تكملوها متشوقين، والله ما قدرت نخليها في قلبكم. زدت رحت حوست عليها ولقيتها في التيك توك، والحمد لله يا ربي. مانيش راح نجيبها من الناس اللي راهم يقولوا بلي ديتيها من عندنا. قصة حياة معلقة بين جدارين، قصة مارسيليا والوناس للكاتبة كنزة. ويلا نصلي ونسلم على خير المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم ونكملوا حكايتنا. جرني معاه برا، ما كانش وش نقول لكم، الرجال من كل جهة، ما كانش كيفاش تمشي. زير على يدي ومشاني حتى الطوموبيل وخلاني ندخل. دخل حتى هو وقلع direct، بصح ما سكتش. كليتو وكليت روحي، نضرب في روحي ونهدر علاه خرجتني قبل ما تفهمهم، علاه يا اخي كنت شاهد باللي رحت ليه للكوميسارية وعلى بالي باللي زيرتو وهدر معاك، على بالي باللي بهدلتو قدام الرجال والناس. علاه يا ربي، علاه درت هكذا؟ علاه كنت قادر تبرأني بصح قعدت ساكت؟ علاه عليك كي تفكرت ولحقت نهدر الصح جبتني، فهمني علاه. ضرب يدو على ال volant مرة الزاوجة والثالثة والرابعة، بلعي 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 جد هذاك الفم بلعي. دور لعندي وشدني من شعري تحت الخمار، بلعي ما تهدريش. دزني وجا راسي في ال carreau تاع الطوموبيل، عدت نبكي بالدموع انايا ولا الصوت ولا يسب يستغفر. لحقنا للدار، حبس طوموبيل، خرج هكا، خرج تليفون ما نعرف مع من يهدر. هو يهدر شاف فيا لقاني مازالني داخل الطوموبيل، طار لعندي حل الباب وجبدني من ذراعي هكا، قال لهذيك اللي في التليفون روح جيبهم المفتاح راني نخليهولك في الطوموبيله. والله يا ريان وتولي ترقد، ما راني طالقه كاليوم. كوب عليه وجرني موراه، طلعني للدار، حل الباب. شحال توحشتها الدار هذه والله يا البنات، غير كنت هانيه هنايا والله. par rapport هكا في دارنا هنا ارحم من ثم. صح دابست معاه، بكيت هنايا، غضبت، عيطت، بصح داري ندير واش نحب واحد ما يسالني، حتى هو مخليني على راحتي ما يدخلش روحو فيا. بصح la façon اللي عنده اللي وصلتنا لهنا. شفت الارض هنا بالذات وين راح وليدي، نشوفو نبكي. دورت اللور هكذا خزر فيا، واش بيك انتيا؟ كاش ما راح لك تزيدي تقعدي هنايا؟ شفت فيه غير الدموع اللي يهبطوا. جبدني من ذراعي ودخلني فيه، دخلني فيه كي خبط الباب خبطت انايا والاصوات اللي صرات. حكمني من ذراعيا في زوج، دخلني فيه ويهدر في وجهي، واش قلت لك النهار الاولاني اللي دخلتي اللي فيه لهنا؟ واش قلت لك؟ يهدر ويعبص على ذراعي. قلت لك اللي يصرى بيناتنا يعني بيني وبينك يقعد هنا، ولا ما قلتلكش؟ قلت والله non. كي ما حبيتش نريبوندي ولا يزيد يعبز اكثر واكثر، حتى خرجت صوت تاع عياط وزاد عيط عليا هو انطقي. قلت ولا لا لا، درت له براسي ايه. حكمني من فكي، علاه حليتي فمك مالا؟ علاه حبيتي نقتلك تهدري حاجه كيما هذيا؟ رديتيني يا رخيص ملون ناقص رجله، وزدتي لحقت بيك تقولي رحت نداوي. هذا واش يخرج منك؟ انا حكيت لك سبب بعدي يا ماسيليا، راكي مرتي حتى واذا كنت هكذاك لهذه الدرجه ما تخرجيش سرنا، هذه حاجه بيناتنا. قلت له والدموع غير يسيحوا، ما هدرتش. اني نقتلك، اني نقتلك، مالا انا اللي هدرت، انا اللي هدرت. على بالك نعقب عليك الموس normal ما تغيظينيش. جبدني خمار والما في الارض، حكمني من شعري وجرني للبيت وخبط الباب موراه. جبدني من شعري لوجهه، شوفي فيا منيح، ما رانيش حابب نزيد عليك، بصح تلحق بيك لهنا. علاه à chaque fois هكذا؟ وقتاش نتهناو انا وياك وحنا في هذه الحالة؟ شوفي انتي تهمتني في حاجة ما هيش فيا، ديري واش تحبي،. نسمع على كلش، نسمح لهذه الدرجة راني رخيصة انايا عندك. هذه راهي كبيرة تهدري على الرجلة. طرطقت بالدموع وعنقته، ما هدرتش والله ما هدرت. هكا جداتي أني كنت زعفانة منك هذاك النهار، ضربتني قدامهم وزيرتني من la pression هذيك، خبرتها بصح قلت لها بلي ما تممناش الزواج برك، jamais هدرت حاجة خلاف. هو نحس غير فيه يتنفس وصدره يطلع ويهبط. جبدت روحي منه هكا حطيت يدي على ذراعيه، لو الناس ولا غير امني jamais نهار شكيت فيك والله شكيت فيك، jamais نهار خممت في الحاجة هذه، ما على باليش جدة على هدرت هكذا، والله ما على بالي انا خاطية. حتى تصدمت من هدرتها، حتى هي تكون هدرتها بسبتها وجعتها تاع جدي برك، ونعرفها اي ما تجي تطلب السماح، ماشي هي اللي تسمح فيا، راهو فكها ماهوش ليها برك. والله غير امني بلي ما شكيتش منك خلاص وما شكيتش فيك، انا من حرارتي من المشاكل اللي كنت فيها ما لقيتش لي من نحكي، لقيتها غير هي الكبيرة وتنصحني، وعلى بالي ما راح تخبر حتى واحد. شوف شحال فات وشدتها غير بيني وبينها، jamais هادت غير اليوم من حزنها وقهرها برك. والناس امني افهمني، ما تزيدليش الله يسترك، راح نموت، مانيش قادرة نزيد نحمل، ما رانيش قادرة نزيد نهز المشاكل أكثر من هكا. أوف أوف، وليت نهدر بالتقطع بسبة البكاء، حكمتني الشهقة. دور وجهه هكا عليا وجبد روحه وراح للجهة تاع الخزانة يمسح في وجهه. تبعت انايا موراه ومانيش حابة يحس بالنقص، على بالي بيه بلي راجل ونص وصح غلط وغلط بزاف، بصح هذه الهضرة وشداني. قربت لعنده ورحت مقابلته وشديت له يده، والناس اسمح لي اسمح لي ما تزيدش تتعاود. راجل ما فيهش الامان، بعد ما كان هو الغلط ويجري مورايا ولات العكس، قعد يشوف فيا هكا. بعدها انطق بالسيف، شكون هدرتي كامل؟ بلعت ريقي راح نبول على روحي، زيد نقولو هدرت المنا راح يتعرى عليا. قال لي اهدري ما تخبيش عليا، parce que découvrir انايا راكي تخبي عليا ونجيفك تكذبي نقتلك. ما هدرت لحتى واحد غير يا ربي العالي. مازالها هادرة لمن؟ شكون اللي هدرتي له وفضحتينا؟ شكون؟ وليت نبكي بالصوت، خفت نهدر. شدني من ذراعي وعيط عليا، خلعني حتى عيط. من غير شكون؟ راني نقول لك شكون، هضري. لازلتي خبيتي عليا تشوفي واش ندير فيك. ما زيدش تمرضيني وتهبليني اكثر، ما راني مريض تحوسي نقتلك ونقتل روحي. ودزني راح يخرج عاود ولا من غير شكون؟ قولي انطقي. هدرتها بالرجفة منا. كملت عليك يا الناس، كملت عليك يا الناس، كنت منفوح وانا مش على بالي، فضحتيني قدام اللي يسوى واللي ما يسواش. خلاني وخرج وخبط الباب، طحت في الارض نبكي، كنت شادة روحي قدامه بالسيف. يما يكي يتقلبي يولي ماشي عبد، صوته وحده يدخل ويدخل الرعب. بصح الشح فيا الشح، فمي بلايا. شبعت بكا في الارض، ما طولش ودخل. زرت انا نمسح في دموعي، عيط عليا من عند الباب، واش بها زينة كنتي قاعدة في الارض؟ نشوف فيه ونبكي. دور وجهه استغفر وجالية، هزني بين يديه وداني حطني فوق البنك وجا قدامي، دخلني فيه راسو حطوه عندي بلا حس منه. سكت طول، mais انا شهقتي تزيد وتزيد وتزيد تبكي ونزيد. هز راسو شاف فيا، بدلته النظرة فعل لا إرادي. هزيت يدي حطيتها في خده، شفت عينيها وساعو، قلت له كان ماشي انت اللي دخلت حياتي نهار كيما هذاك، واش كان راح يصرى فيا؟ كانوا راح ياكلوني. نهضر ونقطع في الهضرة. دا نفس طويل وحكم لي يدي وباسها، حط راسو هكا على راسي. مادامني حي واحد ما يقرب ليك ولا يقيس شعره منك، اللي يقيسك يشوف نهايته قبل ما يحق ليها. حط يدو هكا على خدي، ما تخمي على والو، اللي صرا ثم خليه ثم، راكي معايا غير انتيا وانايا برك. بعد راسو شوية عليا وقعد يمسلي في دمعتي. ما نحبكش تبكي، قلتها لك شحال من خطرة، الدموع هذو ما نحبش نشوفهم، ابكي كي ما نكونش قدامك. هزيت له راسي، منشي قادرة، راني مخنوقة، كل ما نبكيش راح نطرطق. افهمني بلي راني محروقة من داخلي والناس قالوا لي بسبتك مات، وانا واش ذنبي؟ واش ذنبي؟ انا ما درت والو، ربي شاهد عليا ما درت والو. عاود لصق راسو هكا مع راسي، على بالي وما رانيش شاك يعني فيك. حط يدو هكا داخل شعري اللي عنده وقيلة سمانة ما مشطوش، مخروب داخل في بعضه. قال لي خلاص خلي عقلك يريح، دوكا نحي من راسك هذو الصوالح وما تخمي في والو، ترقد عمري وتريح، كي تنوضي نهضرو d'accord. قعدت نشوف فيه، جبد روحه شوية عليا وهز لي راسو تاع وشنو. حطيت يديا مور رقبته وجبدتو ليا، عنقته وزيرت عليه. حسيته تخلع فيا وانا في الصح ما عنديش من غيره، نبكي عنده نشكيلو همي، مما راني زعفانة وحاقدة عليه. الحقد هذاك راح فيه هذاك الشي. هنا فهمت باللي مهما يكون ومهما يصرى مرجوعي دايما ليه. ما بخنيش، عنقني ليه وزير عليا، هو ثاني جبد الغطا علينا وقعد يسكت فيا. ما حبيتش نسكت، قال لي صايد دوكا اسكتي ولا نشوف كيفاش نسكتك. ما تبدل والو، نفس الحالة هي هي. قرب هكا وهكا حتى الحق في واش أحب. المرة هذه وبلك أول مرة تصرى أنا اللي قربته ليا أكثر هكذاك، وأنا اللي كنت حابة هذا الشيء، وصرا اللي صرا. حبيت ننسى همي معاه، حضني ليه ودخلت فيه، دمعتي غير تطيح بالسكات، ويدو على شعري ويلعب فيه حتى رقدت. ما جبتش الخبر خلاص، وبلكي نوض نتقلب عليه دوكا راني في حالة ضعف خلاص. كي نوض حليت عينيا، يا جماعة الخير لقيته قدامي، تفركت انايا عينيا، قعدت نحك فيهم ونعاود، ضربت يديا منا ومنا، غير نتخبط وحدي وحدي ونعيط. عيطت عيطة واحدة، طلعت ونزلت نقز من فوق البنك، دورت هكا نشوف لقيته هو نايض يخزر فيا بعين واحدة والاخرى مغلوقة. ناض من الشوكي واش بيا يا ودي، انيا نسيت روحي وين راني، طول حسبت مازالني في دارنا، موالفة نخبط يدي يقابلني الحيط. اليوم قابلتني حاجة رطبة لقيته جسمه، يا يما تخلعت. ديت نفس طويل كي تفكرت واش صرا البارح. قال لي غير بالعقل برك واش بيك؟ هزيت له راسي بوالو. قال لي صحة طلعتي ترقدي مازال الحال. جبت التليفون شاف الساعة ورد دور مع روحه هكا فوق المخدة وشاف فيا، هيا ترقدي مازال الحال راهي 7 برك. ما حبيتش نتحرك من بلاصتي، شوف فيه برك متشوكية، شوف تخزر فيا من فوق لتحتها وتبسم هكا تبسيمة، ولات ضحكة، وحط يدو على وجهه هكا جوز عليه وعاود شاف فيا، احشمي شوية وغطي روحك. قلت له ارقد ارقد سمحنا كي نوضناك. جست الكواف هذاك وانا ينهز في شعري نحكم فيه المطلق، ما نعرف وين راح لاستيك تاعو هذاك. حليت الباط اللي ثم نحيت واحد، هزيت هكا راس المراية ونحكمو. شوفوا البيت كانت معتمة شوية ومخلطة بين العتمة والضوء تاع برا، مع انا هزيت راس المراية ونلقى لكم العبد عريان. عيطت عيطة واحدة ونهرب للار. واش هذا الوناس؟ بسم الله الرحمن الرحيم، عبد عريان في المراية، نسمع فيه يضحك بالصوت. دورت ليه وشنو راكي sûr باللي normal نتيا، روحي ترقدي، ارواحي ارواحي ارجعي لعندي ارجعي ما نجيش. ايو دارك مسكونة ولا واش تمسخري بيا نتيا؟ راكي لابسة قش. ايه لابسة، ها روحي زعما راح نوريلو القش اللي لابساتو. عشيت نجبد في جلدي يا يما. خزرت لروحي وعاودت شفت فيه فمي محلول. نقول لكم حشمت غير شوية عليا، والله ما تحشم انت اللي نحيت لي قشي، انا رقدت بيهم. ما حبش يسكت من الضحك، هدر من وسط الضحكة هذيك: تو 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 تو، البارحة تعاكسنا، انت اللي درتي كلش وشنو؟ تكلاطة بالضحك، والله ما تحشم. وليت نبكي، هات الغطا هذاك، هات بركة ما تفرج فيا هكا. رحت جبت عليه الغطا زعما نتغطى بيها، ونلقى الراجل اكثر مني، رميتها عليه ورحت نجري، حليت الباب وخرجت نبكي وندعي عليه. طرت للدوش طول، راه جي رهجك ان شاء الله الكلب المكلوب، تفوه واش يجيني منه غير تستع الراس. وانا نسيت روحي يا خا ندب على حناكي، ندوش ونتفكر فيه بالي تاع البارح، واش اداني ليه هنايا، واش اداني نقرب الجد مواليه. بصح ما نلوموش، نلوم روحي، كنت الغالب على امري. تدوشت ودرت سربيته، كنت راح نخرج تفكرت وليت نأفأف، كيفاه راح نروح انايا، كيف راح نروح دوكا للبيت ونبدل قدامه، انا ما نقدرش نحشم، اذا ما يحشمش وجه الحشمة خلاص. خرجت على زهري وحدي، لقيته في بلاصته مع التليفون، ما خسرش فيه خلاص، غير من تحت لتحت برك. جبت قشيه وخرجت هاربه للبيت اللي قدامنا، بدلت ودخلت للكوزينه، درت قهوة شربت، parce que راسي راح يتطرطق، نشرب ونتفكر البارح كيفاش ذلوني وما خلاونيش وما خلاوليش، كيفاه رماو عليا الباطل، كيفاه اميره تقلبت ودرت هذاك الشي كامل وما تحشمش. ولا هنا نكونوا كملنا الجزء تاع اليوم، نتلاقاو في الجزء الجاي ان شاء الله. ما تنساوش les j'aime، les commentaires تاعكم الشابين، اكيد ال partage القصة. وكيما راكم تشوفوا هاني لبيت لكم الطلبات تاعكم، ربي يكون في العون برك، وان شاء الله تطلعوا القصة لاني هاني جازفت، رغم انني ما جبتهاش من عند الكاتبة، جبتها من الفيسبوك، من التيك توك، بصح هكاك وتعرفوا البلاوات دوكا يطيحوا عليا وانتم تجبدوا خلاص ارواحكم. هما لها وقفوا معايا وطلعوا القصة، وحتى التعليقات السلبية كونوا ردوا عليها، ماهيش تخليوني وحدي انايا في المعمعة. bye bye وتهلاو في رواحكم.